الزوينات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك، صباحكم مبروك. نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. وانتم كتشوفوا فيديو ديالي ديال اليوم، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم ليلى. المهم البنات، اليوم غادي نعجن معكم خبيزات فقط الصباح مشهياهم، قلت والله تنحيد العكز ونوض نعجنهم. البنات غندير معكم خبيزات هكا ديال الدار. هنا عندي الدقيق الكامل البنات، غندير تقريبا 3 الكيسان، انا كنعبر بكاس العنبه، وغادي ندير 3 الكيسان ديال الفورص البنات. المهم انا غادي نخلط مع الفورص لان ما غاديش نقدر نعجنو هكا بوحدو البنات، ضروري ما غندخل معاه شوية الفورص، واخا حنا راه عارفين الفورص ماشي صحي ولكن ما عندنا ما نديرو. صافي هنايا البنات انا غنوريكم الدقيق اللي كنجيب انايا، انا متاكدة البنات غادي يسولوني. ها انتم البنات، هذا هو الدقيق الكامل اللي كنجيب، سميتو السنبله، هو هذا الشكل ديالو، الدقيق الكامل زوين هاد البنات، وهاد النوعية هذه وغزاله، جيبوها على حسابي. صافي هنايا غناخذ الفورص حتى هو، غندير 3 الكيسان ديال الفورص. الفورص عندي déjà مغربلاه البنات ودايراه في هاد العلبة هادي. صافي هنايا غادي نحط حتى هو 3 الكيسان. المهم بغيت نشارك معكم نهاري، هذا النهار اللي درتو فيه غادي نشاركو معكم البنات. نتمنى دوزوا معايا وقيته زوينة ويعجبكم الحال في هذا الفيديو هذا. صافي هنايا عندي الخميره ديال الخبز، تقريبا هنا واحد المعلقة، عندي قبيصه ديال الملحة، وغادي ندير واحد شوية البنات ديال العسل، تقدروا تعوضوه بالسكر. المهم تبارك الله راه المغربيات حادقات، كلشي كيعرف يعجن. انا راه كنبغي نشارك معكم، والهدف من هذا الفيديو هذا انني نشارك معكم الدقيق اللي كنعجن به. صافي هنا عندي المدافي، غادي نجمع العجينة ديالتي وغادي ندلكها مزيان البنات، نعطيها واحد الكانيت ومن بعد نكملوا الفيديو ديالنا. الزوينات ديالي، صافي بعد ما جمعت العجينة ديالتي كيف ما كتشوفوا اختكم ليلى راه جالسة كدلك دلك يا ما دلك. المهم غندلكها مزيان ومن بعد غادي نشكلهم ونقرصهم ونخليهم يخمروا البنات، ونمشيو نشوفوا شنو غادي نديروا للغدا. شكون بحالي البنات، انا راه وليت كنوض والله العظيم ما بقيت عارفه اشنو نطيب، كندوخ البنات، الملل كل نهار ورزقه، ولكن ما كتبقايش عارفه اشنو طيبي. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا كنشكل العجينة ديالتي، غادي نشكلهم غير صغيورين البنات، كيعجبوني هكا خبيزات صغيورين. صافي وغادي نخليهم يرتاحوا واحد شوية وغادي نقرصهم البنات. وهنا الزوينات عندي الردة ديالهم هنايا في مصر بحال الحمراء، انا كتجيني بحال الحمراء ديالتنا ديال المغرب، هي باش غادي نقرص هنايا البنات هاد الخبيزات ديالي هادو كيف ما كتشوفوا. صافي غادي نقرصهم وغادي نحطهم هكايا في الطاوه ونخليهم او اللاطه ونخليهم البنات حتى يخمروا، ومن بعد نطيبهم. وخليكم معايا تشوفوهم وتشوفوا الشكل النهائي ديالهم. حبيباتي راه كانوا خمروا هنايا، غادي ندخلهم الفران يطيبوا من التحت ومن بعد نطلعوهم يتحمروا من الفوق، ونمشيو دابا هنا نخليهم هما كيطيبوا. نمشيو نحضروا واحد الشوربة اللي زوينة البنات، شوربة خضار كتجي زوينة، انا متاكدة الا درتوها لوليداتكم غادي تعجبهم، عزيزه على اللولو، وغنديرها اليوم مع الغداء، قلت نشاركها مع البنات، ساهله ماهله البنات. هنا عندي بصيله وعندي واحد راس ديال الثومه كبير شوية. صافي غادي نشحر هاد البصيله، عندي بطاطا، عندي خيزو وجلبانه. غادي نشحر بعد ما هبطت لي ديك البصيله ضفت عليها ديك جلبانه وخيزو، انا عندي هادو جاهزين البنات تقدروا ديروهم fraîches. صافي هنا غادي نشحرهم مزيان مع هاد البصيله هادي، انا عزيز عليا نشحر البنات باش كتجي الحاجة بنينه. صافي وغادي نضيف عليهم البنات العطريه اللي غادي تشوفوا معايا، الشوربة تقدروا تحضروها في رمشه عين البنات، ساهله ماهله. صافي هنايا عندي شوية الربيع والقزبر وهذا، صافي غادي نضيفو حتى هو راه باقي مجمد شوية، غادي نحركو على ما يتطلق. وهنا البنات شوية الملحة بالنسبة للعطريه، شوية التحميره او البابريكا، شوية البزار، وشوية الخرقوم ديال العرق، وغادي ندير واحد شوية ديال السكينجبير البنات حتى هويا غادي نضيفو. صافي وكنشحر مزيان هاد المكونات هادو. انا زدت الماء سخون كيف ما كتشوفوا، غادي نخليها تغلي، ومن بعد غادي نزيد بطاطا، وغادي نزيد المكون الثالث حتى هوايا كيف ما غتشوفوا معايا في الفيديو. المهم هاد الشوربة هذه راه كتجي زوينة وكتجي بنينه البنات، الا درتوها غتعجبكم وغتعجب حتى وليداتكم، صراحة كتجي زوينة. صافي هنايا غنخلي بطاطا غير تاخذ واحد الغلوه، وغادي نزيد واحد شوية ديال الشعرية الرقيقة. المهم انا راه غاسلاها البنات، وغادي نضيفها في، تقدروا تعوضوها حتى بلسان الطير البنات كتجي زوينة. صافي هنا غادي نحط الشعرية ديالي ونخليها طيب. وهنا البنات كنت ناصبه واحد الطويجين بالدجاج، المهم راه ما شاركتوش معكم. غادي ندير طويجين ببطاطا وشوية جلبانه، تشهيتو البنات شحال هادي ما كلينا طويجين. المهم انا درت بطاطا غير شوية ما كثرتهاش، لان ملي كنديرها البنات كثيرة كتبقى ما كياكلوهاش. صافي درت القياس اللي غادي ناكلوها البنات، الله يجعل البركة. صافي وغادي ندير واحد شوية ديال الجلبانه معاها، كنت غندير خيزو، انا نقول صافي بلاش مادام الخيزو كاين في الشوربة بلا ما نديرو. الصراحة جا طويجين معلك وجا زويون البنات وغزال، خليته كيطيب على نار مهيله. وخليكم معايا تتشوفوا الطويبله اللي حضرت اليوم، طويبله متواضعة غديوه ساهله ماهله. صافي هنا البنات كان طاب لينا الطويجين كيف ما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالو، الريحة يا سلام يا سلام. وهنا غادي نمشي نوجد الطويبله ديالي. بنات هذا هو الخبيز ديالي، شوفوا كيفاش جا رطيطب وعلى مزيناتو فيش فاش غزاله البنات، كيجي بنين البنات، غير جربوه وردوا عليا الخبار، قولوا لي كي جاكم الخبيزات ديالي. وهذه الشوربة اللي حضرت والطويجين، وهذه هي الغديوه والطويبله المتواضعة ديالنا. بالنسبة لهاد الشوربة البنات بلاصة الشعرية تقدروا تعوضوها بلسان الطير البنات، حتى لسان الطير كيجي فيها زوين، لكم الاختيار، غير النوع الشعرية لا درتوه يكون زويون اللي ما كيتعجنش. وصدقوني البنات راه كتجي بنينه بنينه بنينه، اللي ليا راه عزيزه عليها. صافي وكانت هذه الطويبله ديال بنات الشعب، نتمنى تقبلوا عليها، نتمنى تكونوا عجباتكم الوصفة ديال اليوم. المهم هنا غنتغداو وغادي نخرجوا وغادي نديكم معايا، غادي نمشي نعتني شوية بنفسي البنات، شحال هادي ما مشيت للصالون وقلت اليوم غادي نزعم وغنحيد الكسل وغنخرج. صافي هنا البنات كنا تغدينا وجلسنا شربنا واحد كويس ديال اتاي، وهنا غنمشي انا ولولا نمشيو للصالون، باغا نمشي نصايب حجباني البنات، وباغا نصايب ندير بيديكير، غنشوف. المهم ملي غادي نديرو غادي نشاركو معكم ان شاء الله باذن الله. خليكم معايا حتى الاخر la vidéo، ما تبخلوش على اختكم بطبيعة الحال باللايكات ديالكم وبال partage مع الاهل والاصحاب. المهم هنا اختكم غاده، المهم راه الصالون ما بعيدش عليا بزاف، قريب شوية. كنا غنمشيو على رجلينا شوية، قلنا صافي نمشيو ناخذ الطوموبيله ونمشيو منها، نمشي تما كاينه ندخل انا الصالون، ومن ثاني نخلي ليليا تلعب واحد شوية حتى هيايا تبدل الجو. راه قنطانه البنات والله الا من الصباح وهي لاصقاني، ماما قلتي غنمشيو للصالون، واش غنمشيو واش غنمشيو؟ كنقول لها غنمشيو، راه غير تغدينا وشربنا اتاي وهي واقفة عليا. نط لبستها ولبست وخرجنا البنات كيف ما كتشوفوا معانا. هنا حنا وصلنا، لولو وصلت البلاصة اللي عزيزه على البنات، عزيزه على هاد البلايصه هادي، كتجيب السكوتر ديالها او ال trottinette وكتبقى تلعب هنايا. المهم الصالون هو هذا البنات، هاد البلاصة زوينة حيوية هكا، ولات كتكون عامرة بالخصوص في ال week-end البنات. هاد الفيديو راه مصوراه لكم نهار الخميس، ويلا سهل فيه الله انني نمونطي لان ما كنتش مساليه. المهم غندير لكم واحد الجولة كيف ما كتشوفوا، déjà كنت شاركتها معكم هاد البلاصة هادي، كيديروا فيها واحد المعرض. المهم كتعجبني هاد البلاصة، انا فين ما نجي للصالون خاص ليا ضروري تجي معايا لان كيعجبها تلعب هنايا بالسكوتر ديالها. هذا هو الصالون البنات، غادي ندخلوا وكيف ما قلت لكم راه الخميس اليوم اكيد غادي يكون الصالون عامر ما شاء الله. المهم دخلنا شدينا النوبة ديالنا، غادي نديروا بيديكير الرجيلات، نعتنيو بالرجيلات ديالنا البنات. الصراحة دابا البرد راه داخل، الرجيلات كينشفوا بزاف بزاف. غنشارك معكم المرة الجاية واحد الوصفة كنديرها لرجيلاتي باش كيبقاو رطيطبين ان شاء الله باذن الله. صافي هنايا بدات خدامه ليا في رجيلاتي وغادي نصايب حجباني. كنت غنصايب حتى ايديا البنات، ولكن ايديا كانوا نقيين. هنا كنت ساليت البنات ورجلي نشفوا. صافي غادي نلبس الصنيديله ديالتي ونمشي انا ولولو نديو الطوموبيله تغسل. كيف ما شفتوا البنات درت غير اللوين ابيض هاد المرة، كنت غندير ال French. صافي انا نقول نبدل وغندير اللوين ابيض. صافي هنا البنات غادي نمشيو. هنا وصلنا البنات، غادي نغسلو الطوموبيل. باتي كيف ما كتشوفوا جالسة هنا كنتسناو الطوموبيلات تغسل. كيف ما كتشوفوا حجباني كيفاش جاوكم، صايباتهم ليا هاد المرة زوينين. صافي وصايبت رجيلاتي، اما ايديا ما صايبتهمش كيف ما قلت لكم، déjà كنت مصايباهم كانوا مازال نقيين. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا غادي نغسلوا الطوموبيل ان شاء الله، ومن بعد غادي نمشي للدار. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، فيديو خفيف ظريف، نتمنى تكونوا دوزتوا وقيته زوينة معايا. لا عجبكم فيديو ما تبخلوش علينا من ال like والدعم وال partage مع الاهل والاصحاب. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. bisous لكم كاملين وراكم ديما في القلب.